فالملعب غادي يكون في حله جديده، لا من الجانب الخارجي، من المظهر الخارجي ديالو، ولكن كذلك داخل الملعب، لا فيما يتعلق الطاقة الاستيعابيه غادي تكون نفسها اللي هي اليوم، ولكن بطبيعة الحال غادي يتم التغيير ديال واحد المجموعة ديال الاشياء، خصوصا فيما يتعلق بالمستودعات ديال الملابس، انه غادي يكونوا اربعة ديال المستودعات الملابس، لانه انتم كتعرفوا بانه العدد ديال الفرق غيكون مهم جدا، فذلك باش يسمح انه تكون واحد جوج الفرق كيلعبوا والاخرين في الانتظار. وكذلك كل ما يتعلق بالفضاءات المخصصة للنساء ورجال الاعلام من اجل التغطية ديال هذه التظاهرات، وكذلك كل ما يتعلق يعني المرافق اللي غادي توضع رهن الاشارة ديال بطبيعة الحال الحاضرين اللي غادي يكونوا، وكذلك الجانب المتعلق اللي كيدخل في المعايير المحددة من طرف الاتحاد الافريقي، كل ما يتعلق بالفئات، وعلى اساس انه ما يكونش تداخل ما بين الفئات. فما واحد المجموعة ديال التغييرات اللي غادي تهم الملعب، واللي اكيد من شانها انها غادي توضح هذا الملعب اللي عنده واحد الحضور تاريخي كبير عند البيضاويين، باش انه يكون في المستوى اللي كينتظروه جميع البيضاويين ان شاء الله.